السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ كي دايرين مع الصحه؟ هانيين؟ الشعودو كلشي بخير. انا اليوم غادا للصالون ان شاء الله، غادي نصايب بروتين لشعري، نصايب بروتين لشعري وغادي نحيد الزغب من وجهي باش خلي لكم البيطان. ايوا غادي نصايب بروتين لشعري. عندي يامات عندي الخدمه، راكم عارفين الشوشوار يوميا يوميا، ما خدامش الشعر. كتصايبي بروتين كتهناي كتهناي، كتنوضي طرفي حالتك هادي عليه عليه ال trabajo. ايوا خليتكم على خير تنوصل الصالون وانا معاكم. يلا bisous. زين، كي دايره؟ بخير؟ هانيه. قلت لكم انا جيت هاد الخلفيه، انا صابحه عندها كتحك ليا في الضفيرات. هات لا درا مصايبهم شحال هادي، دابا راه كتنحك فيهم باش نعمرهم ونبدلو. ايوا راني بغا نصايب بروتين، راني قلت لكم غنصايب بروتين على الشعر، حيت شعري انا حرش، ماشي حرش، واقف شوية من القدام. هذا دابا الاصل ديال شعري شو. ايوا هادشي اللي كاين. عبد الرزاق راه يصبغ ليا، راه مهلي ليا في الصالون كل نهار كراسة جداد. هانتوما شفتوا الكراسة جداد ديال عبد الرزاق، داكشي classe. ايوا الله يسهل عليه تا هويا. شنو انا كاينات؟ باقا ما جيتش. والله كنزيد مرة أنا أول مرة. الفران اللون الجديد هو هذا. انا باقا ما ساليت، يلا ضرب سقرن، باقي قرن. انا ساليت البروتين، نغسل فيه دابا. المدافي مزيان ولا هو هذاك. فرك لي خويا الزغب مزيان. اوكي القرف هذا القرف. ها هو. ها البروتين كيخرج ليا على مزويناتو، باقي ما نشفتوش. يلا درك غسلتو، ها هو باقي فازك. ايوا هانتوما تهلا فيا فرحان. اللي بغات تصايب بروتين تجي عند فرحان، صالون عبد الرزاق. انا ساليت الشعور كي جاكم، راه ما مصايب ما والو. انا ايوا عبد الرزاق راه مرون كيصلح في الصالون. ايوا انا ساليت دابا بطيرة الشوم اللون اللي درت. ايوا انا في ال trabajo هزين.